السلام عليكم جميع الاوفياء اينما كنتم، مرحبا بكم. الناس كتسولني في كومونتيرات على احسن فران كيطيب الخبز، احسن فران يطيب لينا الحلوى. احسن فران كاين حاليا هو ايتيمات. ايتيمات يعني معروف، يعني هو كيطيب الخبز مزيان، كيطيب الحلوى، يعني تا الدجاج كيحمرو مزيان. بالنسبة للناس اللي كتشكاو منه على حساب ناقص في الحراره، كاين بعض الفرارن كيخرجوا من الشركة هكا، يعني كيكون خارجين ناقصين من الحراره. كاين واحد الطريقة راه شارح في واحد الفيديو كيفاش نقصوا من الحراره. انا نوريكم هذا الساروت اللي كيتحكم في الحراره، هو هذا كيف ما كتشوفوا، هذا هو الساروت اللي كيتحكم، كيكون من الداخل. الفران فيه ثلاثة السوارت، هذا فيه هذا الوسطاني ديال الحراره، هو هذا كيف ما كتشوفوا. فيه واحد ال vis هنا لداخل، يعني كنرخفوه، كناخذ واحد الطونوفيس لا وكنحاولوا نرخفو داك ال vis، راه كيتزاد لينا الحرارة في الفرن. اللي ما عرفش الطريقة كيفاش يزيد فيه، راه غندير فيديو خاص ونشرح فيه مزيان كيفاش. وبالنسبة الناس اللي ما كيطيبش ليهم من الفوق ومن التحت، هذا هو اللي كيتحكم في الفوق والتحت كيف ما كتشوفوا، يعني كيجينا هكا، هو هذا اللي كيتحكم في الفوق والتحت، هذا هو اللي كيخرج معاه. حنا كنضطروا اننا نبدلو هذا. هذا كيتحمل الحراره، يعني مصنوع من الرخام والحديد، يعني كيتحمل الحراره، ماشي بحال هذا. هذا ملي كيسخن ها كيفاش كيوقع ليه، كيذوب ليه هاد الحديدات كيف ما كتشوفوا. شوفوا واش كتبان لكم، يعني هنايا من كثرة السخونيه شوف شنو وقع ليه، داب هاد البلاستيك داب. يعني داكشي علاش حنايا كنديرو هذا، يعني ما كيتاثرش بالحرارة هذا، واخا كتزيد، واخا كتكون الحرارة زايدة في الفران ما كيتاثرش كيف ما كتشوفوا. وكاين واحد العطل اخر هو الفران طافي مرة، يعني كيطفى من هاد ال minuterie، ولكن هذا قليل، نادرا فين كيتاثر هاد ديال التوقيت. اما بالنسبة للفرارن اللي كيمشيو بزاف كيتاثروا بسبب هذا، هذا هو اللي كيضرب بزاف، هو الترموستا، هادو هما اللي كيتضروا بزاف كيف ما كتشوفوا. الناس اللي بغات تبدل ما تبدلش هذا، هذا ما كنستعملوش، هذا ناقص، يعني qualité ناقصه. كنستعمل هذا، هذا راه مزيان. الا مشيتي عند شي معلم باش تصلح الفران ديالك، قول لي يدير لك هذا الساروت هذا، هذا ديال الرخام، قول لي ديال الرخام، ما ديرش هذا ديال البلاستيك، لان الا درتي هذا ديال البلاستيك غتعاود ترجع عنده، غتضرب واحد 15 يوم حتى لشهر وغترجع عنده، خصوصا كان عليه الضغط بزاف داك الفران راه غتعاود ترجع عنده. لذلك من الاحسن استعمل هذا. واللي عجبو هذا المحتوى ما ينساش يتابع هاد ال page ويبارطاجي مع خوتو الناس اللي عندهم فرارن، بارطاجي مع هاد الفيديو، وما تنساوش التشجيع ديالنا باش كل نهار نديرو فيديو جديد ان شاء الله. ولا عندكم شي سؤال خليوه لي في التعليقات، والسلام عليكم.